السلام عليكم، كيفكم؟ شلونكم؟ بخير، نحبكم. جيناكم اليوم فيديو جديد مع الاسف عن شخص ابن من. اي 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 انت. خلونا نخطر شوي. مبدئيا خشمك وزنه رطلين ونص، وجهك شبه فرعون مسلسلات النبوية. شباب قبل ما نخلطه، هذا الشاب من اصول عراقية، انا بوجه الحكي له، هو ما له دخل بالعراقيه والعراقيين متبرين منه، هو شخص ما بيشرف غير حاله. يعني شباب كل واحد بده شهرة وترند بيحكي على السوريين، والسوري هو بيطلع بيفضح الشرف تبعهم. انت شو استفدت هلا؟ يعني استفاد الشهرة والمصاري وباع شرفه. يعني من اصغر طفل شو سوري لاكبر زلمة سوري فضح عرضك من امبارح لليوم. يعني كل واحد تطعيمته مدتها سنتين ونص. يعني دفتر العائلة تبعك صار يقول ابراهيم ارحمني. يعني انت بايع شرفك وبايع شرفك، خلاص بعت لنا مرتك اسبوعين، شو بدك نعطيك؟ يعني بيع شرفك بمصاري احسن ما يروح ببلاش. يعني اذا لطك بصغرك او بكبرك شب شو سوري ما تطلع تشمل السوريين كلياتهم. يعني اذا لطك شب سوري احكي بيننا وبينك عادي، فضفض لنا يا زلمة. فوق مانك اصلع وكلب، خلفية مايا خليفة احلى من صلعتك. شو علاقة السوريين عم يسبوا عليك هلا ويفضحوا بعرضك؟ بعرف انه المسبات ما راح تاثر فيك بواحد ما عنده شرف ولا ضمير. يعني شرفك بايعه لاصغر طفل سوري. يعني انت وشرفك وعائلتك تحت صرماية طفل سوري عمره سنتين. ليش ما بوصل نص السوريين؟ اعطيني سبب مقنع واحد بس. يعني وقت الشاب السوري لطك وانت صغير، وقت حبلت منه، يعني ما اعطاك الولد قال لك روح اتصرف انت فيه لحالك، لا اخذ الولد هو ربه، يعني ما خلاك يتكلم عن المصاريف. يعني لازم تبوس طياز السوريين كلياتها. كرامة لهالشخص، كرامة لهالشخص اللقطة. ما تيجي على انت وخلفيتك واهلك ومرتك والعيلة الكريمة كلها تكون ما بيشتركوا بفرنك بصدة. يعني مرتك يعني من ضيمة راحت جاء اخذت واحد سوري، انت اصلع وكلب يا زلمة، كلبة ما بتحبك، شلون هي بدها تصبر عليك؟ شافت السوري كلها ما راجع، لهيك راحت يعني شيء مقنع. يعني عم تعطيك الحرمة سبب مقنع. شي مرة سمعت سوري حكى على أي جنسية عربية أو جنسية أجنبية؟ ليش؟ لأنه السوري فيه شرف وكرامة. انزل على سوريا خلي السوريين يطعموك شعيبيات من إدلب، ويطعموك حلاوة جبن حمصية، ويحطوا لك عليها لحسة ليمون، ويعلموك الشرف شوي. أنت ما بزبط يشوفك سوري، لأنه بس شافك أي سوري فضح عرضك. وعلى سوريا ما أول ما بفوت على حدود السورية بيقولوا لك ممنوع يفوتوا إلا الزلام، وأنت مالك زلمة وما فيك شرف، يعني شلون بدك تفوت على سوريا؟ ما يعني شو زبط لي اياه؟ انت من عشر المستحيلات تفوت على سوريا. غير هيك ما نفوت غير الزلم. وثاني شيء انت مالك زلمة وسبيت على السوريين راح يفضحوا عرضك من الاخير، عم اعطيك اياها. وثاني مرة كون زلمة وقول انت وينك، تعال على اي مكان في سوريين، تركيا، اوروبا، اي دولة فيها سوريين، قول انا بالمكان الفلاني، تعالوا سب على السوريين وما عليك، واتركوا الباقي علينا. هم ذول السوريين لا كرامة ولا أخلاق ولا شرف، لكن الدنيا كلها بعد ما تريدكم. استحوا على نفسكم وخلوا كرامة لنفسكم شوية. لك حتى جنطكم قاموا يشمروها على الحدود وقسم يذبوها بالزبل. لكم انتم صرتوا عبارة عن وساخة زايدة بالدنيا، حتى برجل بعد ما تلبسون، والنعال اللي لبسه برجلي وهواي انظف من عندكم واشرف من عندكم. اخذوا نسوانكم وطلعوا بكرامتكم احسن لكم. ولو خرا. انت شد حالك شوي، احكي كلمتين ورا بعض بتعوي انت. اعطيك كرامتكم وجيب شرفكم وخذ امهاتكم وجيب بتعوي بتعوي بنوي بيعوي. انت انا ما بلبسك نعال باجريك، لا والله انا ما بخليك، ما بدي على احكي كلمة قديم، احرق ام الفيديو خلاص. انت لك الكرامة يا عرصه، انت لك الكرامة من جبتها غير من السوري، كل السوري ما نضافك يا ابن ما كنت عملت عليه فيديو. يعني السلام عليكم. يوتيوبر مغرور، كلامك مو مفهوم، عم تسبني وتنتقدني وانت احول العيون، عم تحكي ويا سلام، مو فهم بالعنوان، ابحث على العنوان بتلاقي التوأم خلطوك، ابلع.